والله ندور في اسبانيا كيما هكا، ندور في اسبانيا كيما هكا، حتى تلقيت واحد عنده حانوت تاع قش مغربي في اسبانيا في الميريا. قال لي علاه كدور كيما هكا؟ قلت له والله لا وصلت كيما هكا. قلت له هذا وين وصلت؟ قلت له راني خرجنا في بلاصة ماشي تاعنا، بغيت نطلع في الجبل باش نحوس كي نخرج. قلت له ما لقيتش كي نخرج، كي جيت مهود مع الجبل الحجر هذا، قعدت شغل نتشد ولا colon كاع تقبلي. قال لي ادخل عندي. دخلت عنده مسكين، عطاني القش. انا كي ذاك الغريان عطاني انا القش، عطاني الاخر. قال لي خويا، قال لي هكا في سبيل الله، قال لي كتعيني. مغربي يعني. مغربي مسكين، مغربي والله، مغاربة والله. مغاربة اقسم بالله، يقول لك ما نبخوهمش. انا الله يسهل على الدوله، الله يسهل، بس انا مغاربة نحكي لك على حراقه وكاع ما لقيتش واحد زعما مغربي ما يسواش، راك فاهمني؟ كاين اللي ما يسواوش فيهم، بصح la plupart اللي عاشرتهم والله لا رجال. كيما partout، كاين مليح ماشي. كاين اللي مليح وكاين اللي ماشي مليح. Bon، لحقت الميريا. الميريا عطاني هذا السيد القصد، خرجنا. قال لي طلعنا في بيس، عطانا دراهم، عطانا 10 اورو، قالنا هاكا باش تشدوا البيس من هذه يديكم الميريا ville، فاهم؟ خاطر كنا في الاخر. طلعنا في بيس من هكا، كان moment تاع masque ال bus، هذاك الشوفير تاع البيس ما خلاناش نطلعوا، قالنا خصكم الماسك ومنا، وانا ما على باليش هذاك ال moment تاع كوفيد. جا هاود واحد مغربي من البيس كيما راه عطاني ماسك، قال لي هاك شده. درته، هذاك ولد اخر خلع، هذاك هو البيس قاعد يهضر بالصبنيوليه، قاعد يقول لي زعما انت مهبول. حنا اللي نديرو هذه.